السلام عليكم احبائنا، مرحبا بكم عندنا فوري Meubles 4 Saisons. على بالي طولنا عليكم، ولكن خاوتنا جبنا لكم غير جديد ان شاء الله. ابقاو تابعونا خاوتنا، هذا الاسبوع باذن الله راح يكون كاين جديد غرف النوم. و la chambre تاع اليوم هي la chambre ancienne جوليا، والاسم تاعها اللي دوكا رجع جولييت. الحاجة اللي تبدلت فيها c'est ال capitonnage et les pieds تاعها، ولينا درناها en pieds gazelle. Voilà la chambre جولييت، le prix تاعها c'est 15 مليون و900 مع النقل والتركيب والكرسي وسرير صندوق هديه من عندنا. نبداو ب l'armoire تاعنا خاوتي. L'armoire تاعنا فيها 2 مترات و60، اما الارتفاع تاعها 2 متر 35. شوفوا خاوتنا، فيها deux tiroirs télescopiques تحتها، deux portes ouvrantes et deux portes coulissantes. 2 35 خاوتنا حتى للتاج هذا الفوقاني، يعني اللي عنده ضيق شوية يقدر ينحيه، تولي فيها 2 متر 20. Voilà خاوتنا، les portes تاعها 3D placage، حاجة finie ما شاء الله، و les motifs تاعها découpés ب laser. Voilà خاوتنا، les portes milieu خاوتنا يجوا برونز، فيهم LED incision. في ال côté gauche تاعهم خاوتنا كاين une étagère تاع التعلاق. في ال côté droite bien sûr خاوتنا كنت تلقاو trois étagères. Voilà يجوا مغلفين ب l'aluminium، و la couleur marron تاعهم بزاف شابه خاوتي. Bon، في البيبان هذوما خاوتنا يجوا des poignées، ماناش دايرينهم، ولكن شوف trois étagères في الباب droite، trois étagères في الباب gauche. بيبان تاعنا خاوتي كامل 18 ملم، حاجة solide ما شاء الله. Voilà خاوتنا، و la carcasse تاعها خاوتي كامل en bois rouge، والداخل كاع 18 ملم خاوتنا، même الفوق، يعني حاجة شابه ما شاء الله. نروحوا la table de nuit. La table de nuit فيها 52 سنتيمتر خاوتي طول تاعها، اما الارتفاع 1 متر 34. Les pieds تاعها en bois rouge pieds gazelle، و la face tiroir تاعها خاوتي تجي plaquée، و tiroir تاعها غامق بزاف شباب ما شاء الله. قاعدة زجاجيه بال bronze. La deuxième table de nuit خاوتنا يجوا فيها des étagères côté gauche، يعني تجيب بال LED، côté droite تجيب les étagères هادوما plaquées، toujours un tiroir télescopique. Les pans de lit تاعها عراض ما شاء الله، وفيها un petit dossier coffre كيما راكم تشوفوا. Voilà خاوتنا، هذا يجي مهدى مجانا مع كامل la chambre à coucher. المهم خاوتنا، بال table de nuit، table de nuit تسحقوا l'espace تاع 2 مترات 80، من ال grand dossier le petit dossier خاوتنا تسحقوا 2 مترات و40، والارتفاع تاع le lit تاعنا 1 متر 50. Voilà خاوتنا، نروحوا لاخر قطعه في الغرفة تاعنا واللي هي la coiffeuse تاعها. La coiffeuse تاعها خاوتي فيها 1 متر 30، اما الارتفاع تاعها متر و70. Côté gauche تجيب بال LED، côté droite تجيب les étagères كيما le lit تاعها. Voilà خاوتي، شوفوا le lit côté gauche LED، côté droite étagère. La coiffeuse كيف كيف المراية تاعها، côté gauche LED، côté droite les étagères. فيها في ال côté gauche trois tiroirs، وفي ال côté droite porte ouvrante، يجوا كامل placage. و voilà خاوتنا، les tiroirs كامل يجوا هكذا télescopiques، وقلت لكم motif ب laser، placage خاوتنا تاعها 3D، و les pieds تاعها كامل en bois rouge. وفي الاخير خاوتنا نخلوكم مع النظرة الليلية تاع الغرفة جولييت، اللي نذكركم باللي السعر تاعها هو 15 مليون و900 مع النقل والتركيب والكرسي والسرير صندوق هديه من عندنا. تقدروا تواصلوا معنا خاوتنا على الرقم 0561 57 91 56، ولا على الرقم الثاني الظاهر خاوتنا في الفيديو. ما بقى لي غير نقول لكم خاوتنا تهلاو في روحكم، نتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، chambre جديد و prix جديد. يعطيكم الصحة وسلام.